بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أخواننا الكرام، بمناسبة أنفلونزا الخنازير التي عم خبرها في الخافقين وقد وصلت إلى بلدنا بحسب الإحصاءات الرسمية في 7 حالات حتى الآن، اطلعت على مقالة تلخص كتابا ألفه عالم غربي عن الخنازير. ملخص هذه المقالة التي هي ملخص الكتاب: إن الخنزير حيوان لاحم عاشب يأكل اللحم والعشب معا. في حيوانات تأكل اللحم فقط، في حيوانات تأكل العشب فقط، أما هو لاحم عاشب يأكل العشب واللحم معا، وقد حرمت جميع الشرائع أكله، وله طباع من أقبح الطباع والعادات، ففيه الغباوة والقذارة وسوء الخلق، ولا يعف في نكاحه حتى عن أمه، ويواقع أنساه أمام كل الخنازير. أقول لك مخنزر فلان يتباهى بزوجته، ترتدي ثيابا فاضحة جدا يمشي معها في الطريق يختال بها، خنزير. إن أحب الطعام إليه النجاسات والجرذان الميتة، أطيب أكله الجرذان الميتة. وإن أحب الطعام إليه طعام الجيف، فإذا وضعت الخنزير في مكان نظيف وفي طرف المكان أقدار فلا بد من أن يذهب إلى الأقدار ليتمرغ فيها. هذا شيء عجيب من طباع الخنزير. إن البيض، بيض الديدان التي يمكن أن تكون في لحمه، لا ينجو من خطرها إنسان، ولو بقي هذا اللحم يغلى ساعة بأكملها. لو بقي هذا اللحم يغلى ساعة بأكملها، بيوض هذه الديدان لا تموت بهذه الدرجة بالمئة. إن الطبخ العادي والشي السطحي، تشوي اللحم، القسم السطحي يشوى، أما الداخلي لا يشوى. يعني أيام نصيحة، أيام بيكون لحم الذي يشوى على سيخ شاورما هكذا سخين، وضع صباح، اللحم بالداخل خلال 10 ساعات يفسد. يشوى الخارج دائما، فالداخل فسد. كل ما كان أرفع أفضل. فالشيء السطحي والطبخ العادي لا ينقذ الإنسان من أخطار لحم الخنزير. إن أمراضا كثيرة وديدانا خطيرة تعيش في خلاياه وفي ثنايا لحمه هذه الديدان، فلو طبخ الخنزير طبخا عاديا أو شوي شيئا سطحيا لم تمت هذه اليرقات، فلا بد من تبريد يقل عن 30 درجة تحت الصفر حتى تموت هذه اليرقات، أو أن يغلى أكثر من ساعة حتى تموت هذه اليرقات. وحينما حرم ربنا سبحانه وتعالى هذا اللحم حرمه لحكمة كبيرة. في مرة واحد ناقشني، قال: يا أستاذ قم منطقي، تفضل، ليش الله خلقه لك؟ قلت له: أنت عندك مقشة؟ قال لي: إيه. تفضل كلا. الخنزير له وظيفة، بيموت حيوان يتفسخ يؤذي عباد الله برائحته، هذا طعامه المفضل.
يعني أداة تنظيف. مين منا بيأكل بمجمع القمامة؟ طبعا خلقه لمهمة غير الأكل، خلقه من أجل تنظيف الفلوات. لذلك حينما تشيع الأمراض في بعض البلاد التي تأكل لحم الخنزير كان شيئا طبيعيا جدا. يعني سبحان الله، إنفلونزا الخنازير مع انهيار النظام المالي، مع إغلاق دور اللهو في روسيا كليا، مع تحريم الخمر، مع انتصار إخوتنا في غزة، هي أشياء متباعدة بس كلها جرعات منعشة من الله. هذا الدين عظيم، هذا دين رب العالمين، هذا دين الخبير، دين العليم، دين الرحيم. أنت أيها الأخ تتمتع بحالة مذهلة اسمها الأمن العقدي. لن يقع حدث في الأرض يهز كيانك الإسلامي أبدا. أي حدث يقع يزيدك إيمانا وثقة بهذا القرآن الكريم. هذه الدهون، دهون الخنزير، فيها نسبة عالية جدا من الكوليسترول الضار. قال لذلك فإن الذبحة الصدرية وتصلب الشرايين تزداد 8 أضعاف في الدول التي تأكل هذا اللحم. يعني ببلد أوروبي في 42,000 مزرعة خنازير، 42,000. بالمناسبة يعني إذا كان لحم البقر للتقريب سعر الكيلو 50، الخنزير 5، بدل 50 5، رخيص جدا، يعني أرخص لحم بالعالم. أيها الإخوة، الله عز وجل يحل لنا الطيبات ويحرم علينا الخبائث، والخنزير من الخبائث. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين.